هانتي اختي على الحداقه. عرفتوا البنات، ما غنبانش لكم، بلاتي. اوه، هي الزبدة يلاه ذوبتها، باقا سخونه، مع رانا وراقت المسمن. يلا زدت واحد شوية حتى باقي لي شي حبات. المهم كنت ما نبانش لكم، ما دايراش فولاري الصهد، سبحان الله، واخا صبت شوية ديال الشتا. المهم الغزالات، كيف ما قلت لكم، غيجيو عندي صحاباتي. ايوا نط انا وبنت اختي، هي راه كدير les crêpes. المهم هي راه كدير les crêpes بالشوكولا باش غنعمروه دابا نوريكم العمارة باش غنعمروه. كنسبق لي وشاركتو معكم هنايا البنات. المسمن راكم عارفين، راه نفس الطريقة ديال المسمن اللي كندير دائما، ما كنبدلهاش. غير هي هنايا درت سميتو، درت مسمنات صغار. ملي كنكون غنديرهم للضيف كنديرهم صغار، غير هو باش انا ما نتعطلش. بقاو ليا واحد الربعه د الكرات وانا نكبرهم، ها هما غيبانوا لكم كبار، والباقي درتهم صغار. درت شوية ديال الملويات وشويه ديال المربع. المهم انا اليوم عندي سميتو، اليوم عندي جلبه، حيت مشيت سولت السبيطار، قالوا لي الجلبه كتكون من 3:45 في الصباح. ايوا قلت نحيد عليا المسمن، وبنت اختي هي كتحيد في الكريب حتى هي، وسميتو غنديها نيس ندير ليه الجلبه ديال 15 يوم. هما كيقول لك حتى كدوزي 10 ايام وتجيبيه، المهم يكون زاد في الوزن، ما يكونش ناقص، ما يكونش نقص على الوزن اللي تزاد به. صافي، وان شاء الله البنات غيجيو في العشيه. قلت بعدا سميت عندك المسمن، وهذا هما اللي كياخذوا الوقت. المهم نوجدوه كتوشيات ديال الدار، راكم عارفين الحاجة المشريه ماشي بحال ديال الدار، كطيح زوينة واقتصادية ونقيه وكتعرفوا اشنو فيها. الصراحة المسمن البارح كان عندي rendez-vous مع الطبيب، كان عندي contrôle، ودزت على واحد ال marché، بان ليا داكشي كيبيعوا داكشي ديال المسمن واعر. نجبد لكم المسمن تشوفوه. عرفت واحد المسمن يا البنات كيشهي. وسميتو راكم عارفين دابا معنا، الصراحة مازال ما ارتحيتش مزيان مزيان باش غادي نرجع للكوزينه. في خبركم عرفتي شحال ما طيبت، راه من اللي قبل ما نولد حتى اليوم عاد دخلت نصايب مسمنات. ايوا جبت داك المسمنات وتشوفوا. المهم كلينا منهم الصراحه، ماشي ما كليناش، مع الدخول المدرسة راكم عارفين، ولكن لا علاقه. صافي، وانا نقول لضحى بنت اختي، قلت لها اش غديري؟ ندير واحد شوية المسمن. ما كيعجبنيش المسمن ديال الزنقه، خصوصا تشريو تحطيه للضياف، ماشي بحال ديال الدار. لا لا لا، المقادير ديال الدقيق كيبان لك قاصح، عرفتو نتوما تجروه هو يجر. انا هنايا راه دايرة قد الفينو قد ال force. ممكن كثرت عليكم في الهضره. المهم انا قلت نشارك معكم هكا القيطات وصافي. انا صافي راه درت هذوك سميتو المليويات الصغار، راه درتهم، بقاو هاد الكبار، قلت نديرهم لينا حنايا، لقاو الدراري باش يديروا ال goûter في العشية ولا. المهم والصغيورين ها هما، هادو راه مليويات سبق لي شاركتهم معكم البنات. نوريكم كيفاش كنديروا ليهم شي دابا. هادو كلهم مليويات، هادو اللي باقيين غنسرحهم دابا. هادو حتى كديروهم مربعين ياكم، بحال هكا ديروهم مربعين عاديين، ومن بعد كتجبدوا ليهم القنات، كتجمعوا لهم القنات. هانتوما باش كيجيو مليويات، كتجمعوا لهم القنات كيوليو مليويات. بحال اللي قلت نتوما، دايرة غير واحد 8 8 8 مربعين ولا ما توقيلا 10 10. صافي، هادشي اللي كاين. دابا بقى ليا ثلاثة د الكرات من هاد الكبار، نورقهم. صافي، ان شاء الله نوجدو غدانا ونمشي لسميتو، نمشي ندير ليا ناس نجلب ليه، ندير ليه الجلبه. ايوا نكمل معكم الفيديو ان شاء الله، خليكم معايا. ها انتم البنات، شوفوا شوفوا، الصراحة الحاجة ديال الدار ما كاينش بحالها. شوف الملويات كيتورقوا على مزياناتهم. كما قلت لكم ما درتهمش كبار وما درتهمش صغيورين، باش تبارك الله كيفاش تنفخوا وتورقوا. ما كنبغيش نعاود نكرر معكم الحاجة من الاول، حيت الحاجة اللي فايت موجداها معكم البنات. الا بغيتو نحط لكم ال lien ديال هاد المليويات. شوفوا شوفوا كيفاش كيتنفخوا. وحتى هاد الكريبه البنات اللي كتصايب ضحى دابا، حتى هما نحط لكم المقادير، كنت عمرتهم بال nougat الا عقلتو. دابا نوريهم لكم ملي نبغيو نصايبوا الحشوه. البنات احنا سالينا الكريب، راه باقي كطيب فيه ضحى. شوفوا شوفوا تبارك الله، شوف شوفوا تبارك الله الكريب كيفاش جاي، تقولوا بنت اختي ما حادقاش، واخا المقادير ديالي ضحى. واحد هو اللي يعيق. انتم شوف هادو ولا لا. حنا نقينا واحد، عطيني واحد داك الزلافه اللي حداك. غادي نعمروهم لالا بالشكلاط وال nougat. سلقنا اللوز، نقليه في الزيت وغنهرمشوه، غنديرو على شكل بحال شكل praliné. ايوا هادو هما المليويات، شوفوا تبارك الله كيفاش كيجيو مورقين مورقين بلا ما نحلهم. وهادو قلت لكم château درتهم كبار، هاد الصغيورين درتهم على قبل. المهم زوقوا هكا طبيله. دابا هادو هما الحوايج اللي كيشدوا اليد، هما اللي حيدناهم. انا راه عجنت البغرير، غادي نمشي للسبيطار نخلي ضحى طيبه، وغادي نديرو هكا شي جوج اقتراحات مالحين حتى نجي ان شاء الله. غندي قلت لكم ولدي الجلبه نجلب ليه، نجيو نتغداو ان شاء الله، ونديرو هكا شي اقتراحات مالحين يكونوا ساهلين دغيا دغيا. المهم نصايبو طبيلتنا. هانتوما البنات مشيت باش ندير الجلبه ليانيس وجيت ساعة ما درتهاش ليه، حيت قالوا لي حتى الاربع الجاي تيتجمعوا، قالك على الاقل خصهم يكونوا 10 ديال الناس. تسنى العيالات حتى يولدوا ويكملوا تما 15 يوم باش يجيو يديروا الجلبه. ايوا ورجعت في داك الشموشات. المهم هنايا بديت كنعمر في الكريب، غنوريكم صايبت الحشوه ديال les quiches ديال البيتزا السائله، غنوريهم لكم. هادشي الاغلبية البنات اللي وجدته معكم راه déjà عندي في القناه، اي حاجة بغيتو نحط لكم الرابط ديالها. ما بغيتش نكرر معكم الوصفات من جديد، قلت غير نشارك معكم داكشي اللي وجدت وصافي. بعتو دماغي مع ما نعساش ما نعاودش ليكم، يعني دماغي ما باغيش يفكر يوجد شي حاجة جديدة. داكشي اللي عندي في دماغي هو اللي وجدته. المهم صحاباتي قبلوا عليا وصافي. صافي درتهم هكا على هاد الشكل rouleau. هاد الشكلاط كيكون في بيم البنات، عرفتو ما تفرقوش بينه وبين نوتيلا، بنين هو ولا هذيك البواطه اللي كنت شاركت معكم شحال هادي سميتها مرحبا، حتى هي بنينه بحال نوتيلا والثمن اقل. ما لقيتهاش وجبت بلاصتها هادي. صافي كنعمرهم هنايا. كيكة نوريها لكم، كيكة براونيز اللي صايبت ضحى حتى هي جات غزاله. ها نتوما البنات هي راه باقا دافيه، يلاه زيناتها حتى هي اللي كنشارك معكم ديما وكنشاركتها معكم اخر مرة. زينتها هنايا بدانيت الشكلاط مذوب مع الشكلاط واللوز effilé، حتى هي كتجي غزاله. كنقولوا حنايا البراونيز الكذاب، يعني كديروها بلا ما كتحتاجوا داك كثرة الزبدة والشكلاط والكركاع وداكشي، كتجي غزاله كيحماقوا عليها الوليدات وحتى الكبار. صافي الكريب هنايا تقريبا ما بديتوش معكم من الاول حتى قربت نسالي، قلت غير نشارك معكم هكا لقطات لقطات من الحاجة وصافي. راكم عارفين عرفتوا راه ما بقاش عندي الوقت مع شحال هادي البنات ما دخلت للكوزينه، ما نعاودش ليكم كنحس براسي فاشلة. المهم قبلوا عليا وصافي، غنكمل هادو ونرجع معكم. البنات ها هي البيتزا السائلة اللي وجدت. المهم قلت لكم انا ما شاركتش معكم التفاصيل حيت فايت ليا شاركه معكم. عرفتوا راه كتجي غزاله، موجده ليها الحشوه هنايا، موجده الفرماج احمر محكوك والموتزاريلا على قبلها، وموجده الحشوه انا غنوريها لكم. هادو ديال les quiches كانوا عندي مديرهم في الفريغو جبدتهم. هنا les crêpes اللي وريتكم تنزينو هكا بالكراميل والشوكولا. كيكة المسمنات اللي درت الصباح وبردو جمعتهم البغرير. هانتوما البنات جبت لكم، الا بغيتو نحط لكم الرابط تماما كما مصايباها. هنايا مشحره البصله مشلضه رقيقه مع فلفله حمراء، ودايره توم بودره معدنوس البزار، ودرت الحك ديال الثوم في الاخر وصافي. وغادي نعمرهم هكا وغادي ندير عليهم الموتزاريلا. وبالنسبة للحشوه راه كتبقى اختيارية، ديروا الطون، ديروا الكفتة، ديروا الدجاج، ديروا الكروفيت اللي كان عندكم. بهذا الشكل هذا صراحة كتجي زوينة هاد البيتزا السائلة، احسن من الاخرى، انا كتعجبني. هنايا هادو راه حتى بردوا وكتخليهم حتى الوقيته اللي تبغيو تقدموا. اما البنات قربوا دابا يجيو صافي، وغادي تشعلوا عليهم الفران غير من الفوق يذوب داك الفرماج وصافي، اولا الموتزاريلا بهذا الشكل هذا. وبالنسبة للبنات les quiches، انا هنايا درت صدر ديال الدجاج مع la dinde fumée، ماشي الكاشيره البنات، la dinde fumée. شحرت سميتو، شحرت الصدر ديال الدجاج، قطعته طريفات صغيورين، شحرته مزيان، وعاد من بعد درت الملحة والبزار، ثوم بودره والبصله حتى هي بودر، وخديت هذاك la dinde fumée حتى هو قطعته مربعات صغار. وشحرت كلشي. وكتزيدوا الا بغيتو شوية ديال المعدنوس. المعدنوس غنديرو في هذاك الخليط اللي غنخوي. حتى هادو راه سبق ليا شاركتهم معكم جميع تقريبا الانواع ديال الحشوات، حتى هما كيجيو زويونين. المهم هكا نوعوا الطبيله وصافي، شوية مالح شوية حلو بهذا الشكل هذا. هانتوما وغنستمر هكا حتى نعمرهم كاملين وندخلهم الفران هما الاولين، عاد نتبعهم البيتزا. البنات شوفوا شكون جا، شوفوا شكون معنا. مرحبا بكم البنات، حضرنا نورتوني، الله يكبر. الله يخطيكم عليا والله. المهم البنات جات سهام، جات مريامه، المهم الغزالات ديالي الكبيدات هما جاو. قلت لكم مازال غادي تجي كوثر. كوثر هي كوثر هذيك، كوثر في البيت. مرحبا بكم والف مرحبا. سهام راه فايته جاية عندي، والغزاله ديال مريامه مرحبا بك، مرحبا والف مرحبا. انا ديما عند حكيمة وكنصور واش والله الا شحال من مرة كنعكزو. الصراحة والله العظيم والله شحال إلا من مرة كنعكزو. كانت واحد مسكينه كانت حتى كتهز شي حاجة وتم جاية مرة لا، دير لا، ليا الدنيا كسكسو هانية. مرة والله. الله يعطيك الخير الصراحة، الدنيا ما عمرني ما قلت لا، لك لا، السابق الدنيا والله. هانية. الله يخطيك مريومه الغزالة. الله يحفظك. لا. الله يحفظك. العشرة القديمه. مريم الفنون والله الصراحة من ضمن اليوتيوبرزات. انا ومريم راه من والله. البداية ديال القناة تلاقيت انا وياك في اللايفات، واش كنا كنجمعوا les abonnés من اللايفات. سبحان والله الا من الله يعمرها الاوائل. الدار صراحة والله ما كنقولها في الله يحفظك. والله. سهام راه غنية على التعريف، راه عارفيني ديما معاها. الله يخطيكم. مبروك الولد يتربى في عزك. الله يبارك فيكم الغزالات يا ربي. امين امين. يا ربي امين. يحفظ لكم وليداتكم ان شاء الله يا ربي. ويصلحهم لكم وتشوفوهم آمين. الله ما يحفظ بغيتو ان لك شاء الله يا يا ربي. وليداتك. المهم ها انتم معايا تيجيو الفتيات، ها انتم البنات. المهم راه كنت كنوجد، المهم درت سميتو، شوفوا بعدا نوريكم غادي اش غندير. جبتها سهام الله يعطيها الخير، باش معمره هذه السهام فهم زويناتها. هاتي باش معمراها، قولي بدخلوا عندي ونقول لهم باش معمراها. صافي هي غتقول لكم. شوفوا باش غنقول لكم. المهم البنات هذه فيها الكراميل زوينه. المهم هذا مصوره حيت انا حاطاها بزاف المرات في القناة، ولكن مصوره زوينة كتجي عذبتي راسك زوينة. الزين، الله يعطيك الخير. هذه باش زوينة كتحيدي منها هذيك الكريمة باش كديريها ملي كطحني كتحيدي منها داك كتنقصي منها، إيه. كتجي زوينة. والمليميات حتى هما جاو. اختي من الزربه والله الا ديال الزربه وصافي. كيشهي تبارك الله. والله الا ديال الزربه وصافي. ايوا حتى هي قلنا نحطوها واخا ها لا لا ممكن يلاه كنحطو. تبارك الله عليك، الله يعطيك الصحة ستي والله. يا اختي وصافي راك عارفه. oui. هذا لا ما حنتي راسك والله. عاد غنحطهم، درتهم تبردوا وجمعتهم. لا ما حنتي راسك والله. والو. انا قلت ما ديري والو، غنجيو لا، لا، نجلسو معاك بالعكس، شوية صافي والله ما درت شي وغنمشيو. حاجة، بالعكس اغلبية بنت اختي مسكينه اللي دارت. الله يخليها لي. مع الفتيح وهذا والله العظيم. المهم ها اللي كيشرب البنات لا ما طابو. زوينين تبارك الله. والبيتزا السائلة حتى هي، المهم حليوه والفاكهه. الكريب حتى هو غندير عليه la sauce اللي عمرته باللوز. شنو هي هذيك، كيكة ولا بسبوسه؟ هذه براونيز كيكة في نفس الوقت. هذه باينة. دارتها ضحى. لا باينة. كتجي زوينة راه ديما كنشارك لا معاهم. باينة زوينة. صافي ونعمرو اتاي. سهام هذه واحد الملويات. حكيم هذه شتيها ملي صايبتها بلا ما واخا ما تكرين ولا بديك اللعيبة ديال قطعتك في وجهي وتشوهك. لا ماشي شنو صايبتها، كنت انا صايبتها. لا قلت لك انا شفتها ملي صايبتها. تبارك الله عليك. الله يبارك فيك. الله يخليك. الحاجة انا هاي هاي. هذيك صايبتها بنت اختي. تبارك الله ما شاء الله. تبارك الله. كيكة كحلة. تبارك الله على الحادقات اختي. هاد الكريبان اللي صايبته. لا تختي ندخلوا في الملاح. لا شوية اليوتيوب شوية. شوية. كوثر اللي دارت الكعبة ياك، كوثر باقي ما كتبش. كوثر عندها مع الكعبة. عاوتاني يشوف واحد يقولوا لنا حنا عندنا الكاينين، حنا عندنا الكاينين والله الا كاينين. وعند وجديات هايين. وعند لاله حكيمة جايين. مرحبا بكم. ها انتم. البنات هما جاو كوثره وكوثره، مرحبا بكم. الله يحفظك. والله تنورتونا وحتى يعطيكم ساعة الخير. ان شاء الله تربى في عز. الله يخلي لك وليدك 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 الاخر، ويخليك معز عليك والله يكمل عليك بالخير. وكما كتشوفي انت كبرتي بينا ومسكين ما كانتش كلوا عليا وصافي. شوفي والله الا جينا نشوفوا بغينا والو، قسما بالله حنا جينا نضحكوا، انت باقا نافسه وجينا نفرحوا معاك ونضحكوا معاك. الله يكمل عليك بالخير اختي. شحال درجه الله ولا ما. ما شاء الله عليها، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. لا لا تبارك الله، ماشي صحابات، لا بالعكس صغيرة. حضرت اليوتيوب. لا لا تبارك الله. حضرت اليوتيوبرات. الله يكبر بك. واللي ما شبعتينا تلاقينا معك الاخت هي جميلة ما شاء الله، مريم ما كتعرفوها ولا تنعرفوها، الله يسهل عليها نهار حتى كبير هي. هذا والله الله العظيم. يحفظك. مثل الحكيمة غنية عن التعريف من زمان، هادو اختي. المهم المتتبعات ديالي تبارك الله راه كلهم كيعرفوكم بلا ما نعرفوكم. وهي الله يحفظهم لينا المتتبعات، والله ينوركم لينا، الله مرحبا يخليكم بكم لينا. الزين والله. مرحبا بينا في القناة ديال الحكيمه. يا الحكيمة مرحبا بكم عند عالم كوثر راديد. مرحبا بين مريم. سهام كتمثل في ديك اليوم ماما كديروا اليوتيوب كده. البنات. اه. قصعه. لا. هادي. عرفتي هذا؟ لا شوفيها، لا لا. تبارك الله عليها مسكينه طالعه. لا لا تبارك الله ما شاء الله عليها، البنيته زوينة. هاد البيتزا هاضي. طيبتها حكيمه. عرفتي هاد القعصه. ريحتها ما نعاودش ليكم. انا درت لها الفرماج، درت لها الفرماج. الصراحة ديما كنت كنتفرج في حكيمه، كنشوفها كتصايب شي كدير شي مسيمنات. شي. والله الا صايبتهم الصباح قبل ما نمشي نجري. كنتشهى شي نهار تلقى ماكلتها. دابا غندوقوها دابا حكيمه. وقفوا انا مزاوقه. حكيمة هادي. لا الريحة كاينه. اللي حط عليها الضو قطعها لي. مرحبا بكم. هادي غدا دابا المدرسة كنت انا وياك داكشي صاك شي ميكا. عندي ميكا. كاين نعطيوها لك ميكات موجودة. كاينه انا شي سوبيره. ها هي نزل الكونه ديال الدري نديو. سوبيره. سوبيره نجيب الصوينيه صافي. اهلا وسهلا الغزالات، كي دايرين بعدا؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بالمتتبعات كاملين ديال البنات ولا ديال الكوثر، مرحبا ألف. قولها البنات على سلامتها مسكينه. الله يسلمك. وتربى في عزها ان شاء الله. مرحبا بك كوثر، الله يبارك فيك. لا ويلي الله الا راك عزيزه وحفظ الله على العظيم عزيزه. مرحبا بك. وتربى في عزك ان شاء الله، تشوفي فين ما بغيتي وشي طويب البنات اللي موجده لينا مسكينه. طولوا عليا وصافي. واخا مريضه مسكينه ديرنا والله. الله يكبر بك. مسكينه راه غنية عن التعريف، البنت خويا عند القناة. هلو. لا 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 اختي كوثر. والله الا حاكيه ولا تفرج فيك. مرحبا بكم والله يقبلوا عليك. هلو هلو. والتيك توك. شوفي اختي انت قولي بلوكي، اش كتبقاي تجاوبي؟ وي عرفتي دابا النمرة. انا ما غنجاوبش بالدرهم. نمرتو عند سلمى. انا ما غنجاوبش بالدرهم، انا ما غنعطيكش ليه. ديرها مرغوب. بقات الدريه بالدري، الدريه ديالي وبقات الدريه ديالي بعدي من الدري. كوثر كوثر. انا نوريكم مرت ولدي. روعة. تكوني مرت ولدي. ولدي انا مرتي ولدك. ولا انت مرت ولدي عندك دابا الذهب. غتكوني عروستها. تكوني عروستي وعندك عرس مطرطق، غنخلي اليوتيوب كله يهضر عليك. وعدك. والله حتى عندك عرس واحد. شفنا شاهد. لكن لا ما تهليتيش بيه طلع بنت عمها غير واحد. دابا شنو غديري لي؟ اجي نقول لك غتعطيك الدور عليه ديري بقاي تشوفي. والله ما انت ما بقيتيش شتي. رايحة كدير شي فرنسا وانت غدير فرنسا صافيك وراك داكشي فهمتي. بقاش عايشه في المغرب انت وياه فهمتي. ما بقيتش غنشوف فهمتي هادشي فرنسا بقى يجيكم مرة مرة. عندك الذهب داكشي في الطرق الدري عندك. ديري ديري. جي موش. خذ ولدي شنو بغيتي ها. انتم البنات الطويلة اللي دارت لي ردوا هنا في ساعة الخير ان شاء الله وتربى الوليد في السيارة. تفضل مرحبا بكم ونقبلوا. ها نولد. سيها لا خصنا لا البنات نصور عليكم والله ما بقات ما خلاوهاش حتى بنينا بزاف كل حاجة خلات لكم مقال. قالت ديالك وترشي عطيتي منها. لا ماشي انا اللي اختارت منها. ماما بابا. دخلوا فيها راه داخله فيها عائلة كوثر. ولا فيها واللي بغى يدخل به. دخلتي لها معاها 50 زوينة الصراحة. والله ما عرفت دابا راه هي فايتة العام. يلا كتجمع فيها. انا دايرة جمعت يلا كتجمع فيها. واحد داخل معاه، واحد داخل معاه 24. بحال داخل معاه 20 20 بحال 40 و50. هما البنات ما سخيتش بكم والله ما سخيتش بكم. خينا الجمعية. لا لا يخطيكم، مرحبا بكم مرة اخرى والله شرفتوني وكبرتوا بيا، الله يكبر بكم والله العظيم. كبرتي بينا الله يكبر. لاباس مريضه مسكينه وناضت. لا والله ما قبلوا عليا والله. زوين. المهم نعاود لكم الساعة الخير ان شاء الله. مرحبا بكم والف مرحبا ونورتوني وشرفتوني. المرة الجاية نجيبو معنا العارجه حكيمة. مرحبا والله غتكون ديك الساعة عشية. لا ضروري ضروري ندير لكم ان شاء الله الفيشطه. ديرها بكل الدراري قارين. ان شاء الله. قلت لهم ان شاء الله يعني اجلت العقيقة ان شاء الله ولا السبع، قلت حتى نوقف على رجلي. قلت لهم ما عنديش اللي غيوقف ليا. ديريها لي 4 في الصباح، دراري خرجت 4 7 الصباح. نديرها نهار ديال القراية. 9. ندوها مع 9 الصباح سنة 5 العشية. لا لا، الصراحة ما دوش بلا وليده، لا لا، ضروري ضروري. اللي بغى يدير يمشي عند كوثر، تبارك الله. عربيه. ماشي اش غديري؟ ديال النشاط. هزينا وزينا عند كوثر. صح، بغيتو نديروها. حد يعطي الصالون. اش نقول لك؟ قولي ندير عندك عرس اختي. والله لا مرحبا، قسما بالله. صافي، يلا. هذه ما تفرجتي، ما تفرجاتو. لا، باقا مش زوين، ما تفرج. فيا. وخليها بلاش نديو على الطوابل والكراسه. ديك النهار عاد طويبلات والكراسه جا زوين. البنات، باش تعرفوا ولادي فضوليين، ما جينا فين نجمعوا غير داك الماعن وداك الشيء نغسلوهم، لقيت ولادي حيدوا الكادوات، حيدوا لهم papier cadeau. داك جاهم الفضول، فضوليين، خصوصا الريتاج، كنت باغيين يعرفوا شوية نحلوهم حلوهم نشاركهم معاكم. هم هذا ديال مريمه، شكرا مريم، الله يعطيك الخير الزينه، لدارك ساعة الخير. بلات نحلوها، واخا حلوهم ممكن تبان مميطه. فضول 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 عباد الله. مميطه يا لاله بالمخيده. انتم حل هذه نشوفوا غزاله، تبارك الله، الله يعطيك الخير الزين، دارك ساعة الخير ان شاء الله. زويونه هي جات عيشه البواسه يا لاله يا لاله بالمخده ديالها. شكرا اختي مريمه، الله يعطيك الخير ان شاء الله، صراحة غزاله بالمخده ديالها. وهذا هادو بجوج ديال سهام، ديال بنتها، ضحكاتني. المهم واحد راه لقيت كاتبه فيه ساره، مو ساره، غير سمحي لي يا بنتي، ما عرفت انا واحد فيهم، وقيلا هذا هو اللي كاتبه فيه ساره. المهم وهذاك مكتوبة فيه سلمى. واحد ساره واحد سلمى. الله يعطيكم الخير، عطاكم ان شاء الله ساعة الخير. بلاتي، سكوتش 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 سكوتش، نديرو بحال هكا. هذا على ما اظن peignoir ديال الحمام، ويتك ويتك، والفيطه ديالو هادي زعما يا لاله، الكيس والفيطه، ايوا يا لاله، وال peignoir بحال هكا. صراحة دابا نحلو كامل، حيت دابا راه عنده peignoir باش كيمسح، تيولو عنده زوز. الله يعطيكم الخير الزوينات. ماما، باش عطاكم الله ساعة الخير، باش نحل لكم حتى هذا. ماما، دابا حنا ماما. إلا صغار على هذا دي عد. هذا نتوما هذا يزار، الصراحة مبغيتش نخسرهم. هذا ليزار بالمخده ديالو ها هي، وهذا بحال كنقولوا له حنايا النصيص، بحال مينطه بحال هكا هكا، خفيفة في نفس الوقت سخيخنه. ويتك ويتك عند الزيناتها. الله يعطيكم الخير البنات، الله يخطيكم. سولاتني ريتاج قالت لي فين هما الكادوات الاخرين، قلت لها اختي البنات الاخرين عطاوني حقي ناشف، خلاها عادل ايمان. زروره اختي، زروره زرونا، الله يعطيهم الخير. شكرا للبنات كاملين، غدا لكم ان شاء الله ساعة الخير. والله دوزنا سويعه زوينة، دوزنا عشية زوينة. المهم هذا حتى نردهم هنايا، بقاوهم نديرهم في بلاكارو. شكرا للبنات اللي جاو عندي كبروا بيا، الله يعطيهم الخير. وصافي الغزالات ديالي، هنايا غادي نسد معاكم الفيديو ان شاء الله. الفيديو القادم تنساوش ليا les likes، انا عارفه راسي كنغبر عليكم، والله البنات راه مع السهرات يبان لكم باين عليا التعب، ما كنعس لا نعس، كنعس جوج سوايع في الليلة صافي. المهم قد امور شوية مع دابا الدخول المدرسي، باقي الكتوبه، باقي ما غلفنا ما درنا والو، مرونين. ان شاء الله نقد اموري ونرجع معكم الروتينات الشهيوات وداك الشيء ان شاء الله. صافي الغزالات ديالي، ما تنساوش ليا les likes، تعليقكم زوين كيف ما العادة. خليتكم على خير وبخير، نتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد. bye bye.